عائلات بسيطة أصبحت لا تقوى على العيش، وبيوت تتهاوى علاقاتها الأسرية بالطلاق أو الانفصال بسبب سوء الحالة المادية، وشباب قد ينحرف ويذهب إلى طريق لا رجعة منه بسبب سوء حالة أسرته الاقتصادية، ورجال أصبحوا لا يستطيعون الوفاء بالتزاماتهم وأقساطهم وديونهم، وفي الطريق إلى أن يصبحوا غارمين في السجون. نعم، الجميع يرددها، الاقتصاد العالمي كله أصبح مريضا، فكل التقارير تقول إن ما يحدث هو فقاعة زائفة سببها الأول والأخير السوق الحر، فالتجار هم من يجب أن تتوجه إليهم أصابع الاتهام، ولكن القانون لن يردعهم، فهم الذين يتحكمون بالأسعار كما تقول قواعد السوق الحر. نحن في هذه الحلقة سنحلل الوضع الخاص بالأسعار فقط، وسنقوم بتحليل أولي للمنتج الأساسي بكل بيت وهو اللحوم، وسنقوم تحديدا بالبحث وراء مشكلة ارتفاع الدجاج في هذا الجزء، ولكننا لن نقف عند تحديد المشكلة، بل سنذهب أبعد من ذلك ونقدم الحل لمن يريد الحل فعليا. تتراوح أسعار الدجاج الحي الآن في جمهورية مصر العربية إلى نحو 80 جنيها إلى 95 جنيها للدجاج الأبيض. الحل بسيط، فلنتوجه جميعا لشراء الدجاج المجمد، ولكن يا للهول، أصبح هو أيضا له سعر لا تقوى عليه الأسر المتوسطة، فقد أصبح سعر الدجاجة الواحدة ما بين 105 جنيهات إلى 125 جنيها للأنواع الغير فاخرة، والتي بالغالب هي برازيلية المنشأ. سنذهب كما نوهنا إلى أبعد من ذلك، سنبحث معا وكأننا نريد الاستيراد لنغرق السوق ونربح كثيرا، ونرى كم سيصل سعر الدجاجة الواحدة صاحبة 1000 جرام. نبدأ البحث عن مورد لدجاج حلال الذبح من دولة مقبول لحومها. نتوجه إلى محرك البحث ونكتب دجاج مجمد بالطن، أو نكتب دجاج فريزون، فيظهر موقعا أو آخر مثل ذلك. لنجد الطن الواحد بعد التأكد إنه حلال الذبح يتراوح سعره من 200 إلى 550 دولارا، وهو السعر المتواجد في أغلب الأسواق العالمية، التي من المفترض أن يكون المستورد يذهب إلى سعر أقل منها وليس من خلال مواقع الإنترنت. إذن السعر هو ما بين 200 إلى 550 دولارا للطن الواحد. وإذا علمت عزيزي المشاهد إنه على الأكثر ستكون قيمة النقل للطن هي 10 دولارات، بالإضافة إلى قيمة الجمارك والتي ازدادت إلى 20%، إذا كنا سنستورد المنتج المتوسط والذي سيكون في حدود 300 دولارا للطن، ونضيف إليه 20% الخاصة بالجمارك ليصبح 360 دولارا، ونضيف أيضا 10 دولارات قيمة النقل للطن الواحد، فإننا نصل بقيمة الطن الواحد بأقصى تقدير إلى 370 دولارا، فلنجعلها 400 دولار بالزيادة والتالف. إذن سعر الطن النهائي متوسط الجودة، والتي بالتأكيد هي جودة أفضل من المنتج الموجود حاليا. إذن السعر الآن أصبح 400 دولارا. في قيمة سعر الدولار الحالية نسبة للجنيه المصري يكون تقريبا السعر هو 12,500 جنيها للطن الواحد. فإذا قمنا بتقسيم 1000 كيلو جراما لنعرف سعر الدجاجة الواحدة ذات 1000 جرام، ستكون بعملية حسابية 12,500 جنيه مصريا على 1000، ليكن الناتج أن سعرها دون ربح هو 12 جنيها شاملا كامل المصاريف. أي إذا أراد التاجر أن يربح ضعف ما دفع في الصفقة، فليكن أيضا سعرها للمستهلك هو 30 جنيها بالضرائب، ليصبح هكذا السعر ضعف التكلفة. إذن لما سعرها وهي السيئة ذات الجودة الرديئة هو 105 جنيهات بالأقل سعرا؟ أليس هذا جشعا؟ لما يتكالب التجار على أن يهدموا البيت المصري؟ إننا ننتظر من الحكومة المصرية أن تقوم على الأقل باستيراد الدجاجة هي كما فعلت سابقا، وتقنن عملية البيع كما حدث في السبعينات من هذا القرن، عندما كانت تباع الدجاجات في الجمعية الاستهلاكية بالبطاقة الشخصية وبعدد محدد لكل أسرة.
ننتظر حلولا، فقد أصبح الوضع بائسا، خصوصا ونحن في انتظار الشهر الكريم. فإلى اللقاء في التقرير التالي عن اللحوم.